ساره، ما يكون عندك باس. وان شاء الله الرحمن الرحيم اللي خطيك عليا، نتمنى الله سبحانه وتعالى يشافيك. كما خوتي كتعرفوا، راه درت لها التخطيط ديال الدماغ، لان عندها الاعصاب دماغها وكطيح ليا، فالله يصوب وصافي. كنتمنى الله يشافيك. السلام عليكم حبابنا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ تتمنىكم دائما تكونوا بخير وعلى خير كما العاده، والله يخطيكم علينا والله يكبر بكم. وشكرا بزاف على الكومونتيرات ديالكم اللي دائما كتشرفونا بكومونتيرات زوينه. الله يكبر بكم اخوتي. وتنشكر بزاف بزاف الناس ديال الانستغرام، اي حاجة شاركتها معاهم كيفاش يخلقوا الاجواء ديالي معاهم، الله يكبر بهم حتى هما. وشكرا les fans ديالنا اللي تنتلاقاو بهم طبعا، وشكرا للمتفرجين ديالنا، كتزيدونا قوة في قوه، والله يكبر بكم اخوتي. ولهذا الحباب ديالي، الكبيرة والصغيره، كنبغيو نعاودوها لكم وكنبغيو حتى الافكار ديالكم تبارطاجيوها معنا، وما يمكنش ما نقراش الكومونتيرات، قسما بالله، ايجابيات والسلبيات طبعا. لا يخطيكم علينا اخوتي والله يكبر بكم. ولهذا الحباب ديالي، كنشكركم بزاف على الفيديو تاع يوسف ولدي، كيفاش طلع ال tendance بيكم اخوتي، وكيفاش عجبكم، والاجواء ديال داك الفيديو والاجواء ديال المحبة ديال خوتي. تنبغيو حتى حنا وليداتنا نخلقوا فيهم داك المحبة باش يكونوا حتى هما خوت، هكا كيتحنوا على بعضياتهم. ما علينا الحباب ديالنا، جيتكم فيديو جديد اللي ان شاء الله باذن الله غادي نبارطاجي معكم واحد الاكلة خفيفة وظريفه، لوليداتي طبعا تيبغيوها وسهلة ماله. وشحال من واحد يقول لي ساره بنيتاتك شنو كتوكلهم، ورينا اليوميات ديالهم وداكشي. ما علينا، كنت في الفيديو السابق كنت وريتكم كيفاش وكلتهم داك الرويزه بالطون بمايونيز، وكيفاش درت لهم قليت لهم كبيده مشرمله، وكيفاش. اليوم جا الدور اللي ان شاء الله باذن الله غادي نبين لهم واحد الدجوجه غادي نقسموها، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ندير لها. ما علينا خوتي، خلي هادي à part. نقول لكم ديال شحال من واحد قالوا لي ساره ياك لاباس، كنت حطيت في واحد story وقع لي واحد المشكل، قسما بالله يا خوتي الى بزاف. تخيلوا واحد المرضى اللي معمرها في حياتها جاتني، عاد جاتني دازت تقريبا 14 يوم وهي كتكرر. صافي تما تخلعت، مولف راسي كيضرني، هادشي مولف تيوقع لي، داك الراس اللي كيضر اي واحد فينا. قلنا ماشي مشكل، هادشي هي الراس، هي البرده، حقا حقا حقا. ما علينا خوتي، ولات تتصعب عندي القضية، ولات تزيد تجهد ليا. عرفتي شي عرق هنايا، عرفتي تكون اما كنصلي هابطة داك الدم اللي كيهبط، عرفتي كي تنطلع هكا على غفلة كيضرب، ولا تكون معصبة عرفتي تيضرب بالجهد. شي حاجة ماشي ديال الراس عادي، ماشي ديال اي واحد راه ضرو راسو. ما علينا، مشيت عند الطبيب اخوتي، مشيت درت الشبكة ديال الراس، خرجت شوية تقول لي ساره ياك ما حامله، حيت مع هادشي كيوقع له هاد الاعراض هادو، راكي قلتي لي كتقياي وكتجيك الدوخه وداكشي. قسما بالله يا خوتي وما نكذبش عليكم، حتى قلبي تروع. قالت لي وبلاتي بعدا نجي ندخلو نشوفو الشبكة بعدا. قلت لها لا ما حاملاش، الحمد لله الامور بخير. دخلنا الشبكة صوبها وداكشي، بقات عندي واحد العرق خوتي، ردوا بالكم من العصب قسما بالله. الواحد الا كان تيتعصب بزاف يبرد ويدير راسو، راه الصحة راه هي كلشي. قسما بالله كيفاش تشوفوني البكيه، كيفاش كنبكي وكنترعد، داك الدقات كيفاش يدقوا، عرفتي راه بزاف بزاف، عرفتي تنولي حمراء وتنولي هكا. واحد النهار سخفت قدام ماما، عرفتي جالسين بحال هكا كنهضروا مع نجلس بحال هكا مع سخفت غيبوبة، ما عرفتش راسي والله العظيم ما عرفتش راسي. تتلقى بابا حدايا، ماما، خوتي كلهم حدايا، كيفاش الله اعلم. داكشي علاش تجرأ ضروري نمشي لعند طبيب ونشوف شنو كاين هادشي. ما علينا خوتي، لقيت المشكل ديال واحد العرق من السنسول، عندنا واحد العرق من السنسول طالع لهاد البلاصة هادي، هذيك البلاصة بحال داك العرق ما ولاو الدقات ديالو بجهده. الله يستر. قالت لي الا مشيتي الله يستر ما كليتيش دواك، عندي واحد الدواء عطاتو ليا 10 ايام نكملو. قالت لي الله يستر، راه غادي يولي يضرب، يوقع الله يستر شي تشلل ولا شي حاجه. صعيب صعيب اخوتي، واكثريه العصب هو اللي صعيب اخوتي. شحال من واحد داه الموت، يا ربي السلامه. ما علينا اخوتي، خلعاتني وزادت كملت عليا بالحماله، ومشيت عند الطبيبة ديال الحماله. مشيت تنشوف يا خوتي، لقيتي قلبي تهز، قسما بالله. ما علينا، قالت لي كمل 10 ايام ديالك ورجعي contrôle نشوف لك شنو هادشي. mais الشبكة د الراس الحمد لله راه الامور بخير، ولكن الا ما مشيتيش تكالميتي، هاد العرق هذا اللي من السنسول لهاد البلاصة هادي راه صعيب بزاف، ردي بالك وتكالمي شويه. هي باش عطاتني داك الدواء. ارانا مشيت لعند الطبيبة ديال الولاده، تنقلب الوالده، الحمد لله امور بخير. جات قلبت، قالت لي راه عندك واحد الكيس، راه كي ما حاملاش ولكن عندك واحد الكيس، وداك الكيس الا مشى حتى بدا كبر راه هو اللي تيدير الاعراض بحال ديال الحماله. يا ربي السلام، والله القسم يا خوتي مصيبة من مور مصيبه، يا ربي تحضر السلام. قلت لها شنو ياك لاباس؟ قالت لي شوف، اي واحد توقع له هذا الكيس تخاف حاجة وحده، الا كبر، مني تيبدا يكبر هذاك هو المشكل اللي صعيب. ما علينا خوتي، مشيت عطاتني حتى هي الدوايات، مشيت كملت شي دوايات وداك الشيء، رجعت عندها. عرفتي تخيلوا، قسما بالله دابا انايا كنهضر وكنتكلم وداك الشيء، عرفتي ما حيلتي للدراري، ما حيلتي للمرضي، ما حيلتي كل كنترعد، عرفتي درت فيا الشك، والله الا درت فيا الشك. كملت دبي الحمد لله، مشيت لعندها قالت لي الكيس نخاف الله يستر، يا ربي السلامه، الكيس راه باقي تيكبر شويه، راه الا الله يستر تزاد على هذا الحجم هذا راه خصك ديري عمليه. ما عندنا ما نديروك العمليه، الا خصنا نحيدو لك هذا الكيس هذا. خوتي دعواتكم، عرفتي والله العظيم الا ما كنحس لا بالم لا حتى شي حاجه. دابا هو المشكل خص ضروري ديرو contrôle، اي واحد يدير ال contrôle. كنحس بالدوخه، بالرضا، بداكشي ديال الاعراض ديال الحمل، هادو هما الاعراض. ما علينا اخوتي، قالت لي الا مشات كبر غادي ندير العمليه. مشات دابا الدواء الحمد لله، هذا من فضل ربي ودعواتكم اخوتي، ونتمنى الخير يا اخوتي. ومن هذا المنبر نقول اي مراة ال contrôle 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 ضروري يا اخوتي، الوالدة راه ماشي سهله. ولهلا يخطيكم اخوتي، ونمشيو ان شاء الله للمطبخ دابا نوريكم التفاصيل ديال الطبق ديالنا، دجاج بالروز بلا chapelure، دجاج بلا chapelure تحت منه الروز، تتعجب كاع الوليدات اخوتي، وساهله ماهله. ولا لا يخطيكم علينا اخوتي، و let's go. ما علينا الحباب ديالي، خديت نص دجيجه انا وحمزة والبنيتات، خديت نص دجيجه قطعتها طريفات. انا ما كنبغيش الجلده، حيدت الجلده. ما علينا خوتي، اللي تيبغي الجلدة يخليها زوينة يخليوها، انا وحمزة ما كنبغيوش الجلده. قطعت نص دجيجه، هانتي كل فخيضات بوحدهم، وما تقطعوهاش طرافي صغار كتشتت. من بعد نوريكم اخوتي، هانتوما اخوتي خليكم معايا. ما علينا الحباب ديالي، هانتوما هاد الجوجات ديالنا نديروهم في هاد الكوكوط، عندي صغيرة ومطوره. تتعجبني هاد الكوكوط صغيرة كتخلي الماكلة لذيذة قسما بالله. هانتوما اخوتي هاد الجوجات ديالنا بحال هكا بحال هكا بالضبط، ديروا عمروا عليهم الماء مليحة ولا بزار وزويته. انا نخليكم معايا اخوتي. هانتوما اخوتي ملحة لا بزار زويته، الكوكوط تتعمر على الدجاج شوية تاع الماء. الا صدعتينا الا، والله الا صدعتينا، ما خليتينيش نصوب لكم نيني، وطفي عليا داكشي. ويلي يا ويلي يا ويلي. هانتوما الكبيدات ديالي من بعد مني تيطيب كنحطوه بحال هكا كنصفيوه. هانتوما اخوتي، هانتوما باش ما يتشتتش كل حاجة هزوها بوحدها وحطوها. وهاد المريقه اخوتي فاش نخويو الدجاج هنا، هاد الماء ديالو هو اللي غنديرو فيه هاد الروز هذا. خليكم معايا اخوتي. هانتوما اخوتي هاد الدجاج ديالنا مقطع صغير، درت جوج بيضات بغيت نطربهم مزيان. نهزو الدجاج نديروه في البيض وبلا chapelure، اللي عنده la chapelure، اللي عنده الحرش، انا درتي الحرش هو اللي عندي هاد الساعة. كنديرو الدجاج في البيض وب la chapelure وكنقليه في الزيت. وهذا الروز ديالنا ها هو كيطيب. ونخليكم اخوتي فاش غادي نقدم طبق. شوفوا من يوجد مني ناكلو، واللي كلا بزاف هو اللي غنعطيه les bonbons. صافي، واش كلا ياكل بزاف تا تخوي طبسيلك. انا بغي pâtes. بركة من les pâtes، les pâtes ماشي دائما. دائما دائما. دائما. اه. وانت يا الاء ليليا؟ لا، انا. انتيا دابا ندير لكم واحد الوصفة ديال les pâtes اخوتي، واعرة بزاف بزاف، كيتسطاو عليها، ما يمكنش شي نهار ما ياكلوش les pâtes. يلا اخوتي، قول لهم let's go. أكاو. ها انتم اخوتي، دابا غادي نبداو نقليو فيهم هاد البيض هذا، ما نضيعوهش. داكشي اللي يبقى في البيض تا هو ملي تنقليوه وداكشي كنلوحو داك البيض من الفوق. يلا اخوتي، خليكم مع القليان. ها انتم اخوتي، ها الرويزه ديالنا غنخليوها تتنشف شويه. ايوا يا الحباب ديالنا، ها الغديوي وجد. هادي عديسه ضروري للوليدات. زوينة والله. وهذا الروز كيجي معلك اخوتي كما كتشوفوا. هانتوما اخوتي، الروز كيجي معلك مع الدجاج اخوتي. هانتوما اوبا. التحميره ديال المحمر. حميره حميره والبزار. صحتكم. والله تا زوين، واعر، غزيول فيه الحديد. ما بغاش الحديد، بغا البلاستيك. هي كلاتها زوينه، ها شوف. لا يا قلت لك الا ما كليتيش ما نمشيوش. واحد، جوج. ها يلا كولي نشوف، يلا نشوفك. ما نعطيكش ليليا، ما نعطيكش، نعطي الاء. واحد، جوج. ثلاثة. صافي. واحد. لا، ما تشيش. لا لا، غنعطيها الفلوس. غتعطيني الطوموبيل دابا، نعطيها الفلوس. صاير الفلوس، يلا كولي. كولي كولي كولي، اوه عطي ليليا. تي ولا تضرب فلوس. اه. صحة وراحة. شوف ليليا تا هي، ليليا لا، كتاكل ليليا. بوحدها. ليليا تبارك الله ما شاء الله كتاكل. شو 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 شو، برافو ليليا، برافو. صحتكم يا خوتي، وما تنساوش الانستغرام ديالنا وما تنساوش تابونا، وكل واحد يتابونا، واكله شهيه.